السلام عليكم، شو اخباركم يا مقدمين الشرة؟ اليوم حزاروا مين رجع؟ حزاروا شباب. اليوم اليوم بدي ارجيكم مين رجع، مين رجع اخيرا شباب، بعد وقت طويل، بعد وقت طويل رجعت لاسي، بعد وقت طويل من نطرة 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 رجعت لاسي. اليوم حنصور معها مرة تانية ان شاء الله. حترجع. وين راحت؟ وين راحت هلا؟ نايمة ورا بيتك. نايمة ورا بيي. ما في شباب، نايمة ورا بيي. شباب اليوم نغيب. شباب اليوم بتمنى انبسطتوا كتير يعني فيديوهات اللعب هيك شيء. بتمنى اليوم يعني نحتفل بالمشترك الواحد، بمناسبة انه لازم بسنة شيء راح اسوي فيديوهات عليها بعدين يا مشاهد. ف يعني بتمنى انك انت اللي اشتركت عم تنبسط بهذا بهول الفيديوهات، وانه هيك يعني بسيط عم تتسلى. وبتمنى انك اذا بتعرف اصحابك بحبوا اليوتيوب خليهم يحضروا، واذا بتحبوا البسينات كمان. ف يعني بتمنى كن كلكم عم تنبسطوا بهالفيديوهات، فحطوا like واشتركوا اذا مش مشتركين، وبس مع السلامة.